اعزائي، من الامور بالاختصاص العيون انه احنا نستعمل خيط و needle كلش باع كلش كلش صغيره، فما تتباوع، فمرات توقع او شيء، فاحنا هسه ندور عليها، وين نلقيها؟ صار لنا ساعه، بس عندنا ما شاء الله سنافر عينهم حادقه. بس اريد ارويكم وين واقع وشلون. شوفوا شوفوا بعد الصغرات وينها، رويهم. إيه. رويهم، بين؟ ايه. هياته مو؟ حط إيه، حط اصبعك على مود يشوفوه. ايه. هياته هذا، اي، شيله باصبعك وفره فره على مود يشوفوه. شوفوا ايش قد صغير. Here, here, please. شوف شوفوا ايش صغره.